رح ناخدكم اليوم على البحرين ونعمل حلا شعبي كثير طيب اسمه الساقو. هذا شكله وموطن الحبوب الأصلي جنوب شرق آسيا. هو نبات بيشبه النخيل، اسمه بالهندي سبودانا، معناها الخبز. بالمختصر هو نوع من الحبوب بطحنوه وبعملوا منه خبز وحلويات. وبوصفتنا اليوم رح يعمل عمل النشا بالضبط. وبعد هالمعلومة الصغيرة اعملوا لنا لايك وخليكم معي لتعرفوا الطريقة. أخذت كوب من الساقو ونقعته بالمي الباردة لمدة ساعتين لحتى تتفتح الحبات، وراح أحركهم بالملعقة لحتى أتأكد إنه كل الحبات وصلتهم المي. راح يلزمني ماء ورد، راح أحط في كاسة وراح أحط فيه الزعفران. الهدف هون إنه أنا بدي أنقع الزعفران وبخليهم على جنب. وهلأ رح نبلش في أول خطوة من الطريقة. في البداية رح أكرمل السكر. أنا حطيتها بطنجرة محمية شوي على النار وحطيت السكر عليها بدون تحريك. انتبهوا تحركوا بملعقة لحتى ما يعمل كريستالات. هزوا الطنجرة زي ما أنا بعمل، ضلكم هزوها كل شوي لحتى تتكرمل كل الكمية. وانتبهوا تنحرق معاكم الطبقة الأخيرة من السكر، فلهيك بدكم تضلكم تهزوا الطنجرة لحد ما يتكرمل كل السكر اللي معاكم. طبعا النار حتكون هادية ويفضل تعملوا بطنجرة، وبعد شوي راح أحكي لكم ليش. شوفوا مراحل الكرملة، فهذا القوام اللي أنا بحاجته. هيك صار عندي جاهز، لونه ذهبي فاتح. راح أبعده عن النار وراح أنزل عليه كمية المي المغلية. راح أرجع أكرر عليكم وأكد لكم لازم مي مغلية وتنحط بالتدريج. ولها السبب كمان حكيت الطنجرة أأمن وأحسن لأنه جوانبها عالية وفيها أمان أكثر من المقلاية. هلا رح أرجع الطنجرة مرة ثانية على النار ورح أحرك لحتى يرجع السكر يذوب تماما. بعدها رح أنزل كمية الساقو ورح أحرك. بنزل الكمية كلها مرة واحدة، وبعدها بضيف ملعقة سمنة، ويا ريت لو كانت بلدية بتكون كثير أذكى. واللي جربوا السمنة البلدية وغير البلدية بيعرفوا أنا إيش قصدي. راح أغطيها وأخلي النار كثير هادي تحتها لمدة ساعة، وفي خلال الساعة كل شوي بحركها. بعدها بربع ساعة تقريبا راح أضيف الهيل الناعم والزعفران، وراح أرجع أغطيها كمان مرة وكل شوي بشيك عليها. فبدها تقريبا من ساعة لساعة ونص لحد ما تستوي. والسؤال الطبيعي إنه ينسأل: متى بعرف إنها استوت؟ لما تذوب كل حبات الساقو، يعني تبطل تبين أبدا. ولما يصير بالمزيج مطة آخر ربع ساعة بحط المكسرات المرغوبة. في ناس ما بحطوا بالمرة، ولكن أنا حبيت أحطها وكثير طعمها طلع متناسق وزاكي. إلكم حرية الخيار بالمكسرات اللي تحطوها، ممكن تحطوا كاجو، ممكن تحطوا زبيب لو بتحبوا، فستق، لوز، أي إشي بيخطر على بالكم. وبتخلطوها منيح لما تحطوا المكسرات. بعدها تعملوا هذا الاختبار تبع المطة. بالأخير بحط كمان ملعقة سمنة وبرجع أخلط لحد ما تذوب السمنة بالخليط. شفتوا القوام كيف بصير شوي شوي جامد؟ دام إنه النار واطية تحته وإحنا جنبه فما في خوف أبدا من إنه ينحرق. شفتوا هاي المطة؟ هيك معناها إنه خلص جهزت.
وجاهزة لنحطها بصحون التقديم. غير هيك لو تنتبهوا على الحواب مبين معاكم إنها بلشت تفصل وبلشت شوي تبعد، يعني صارت تاخد شكل تاني، بطلت ماسكة بالحواف كثير. فهاي النقطة كمان بتوضح لنا وبتبين لنا إنه جهز. فأنا راح أحطهم بصحون التقديم، صحون فردية صغيرة، أو لو بتحبوا تحطوها بصحن كبير وتزينوه كمان. بالنسبة إلنا صراحة كانت تجربة جدا جديدة، بما إنه إحنا مش متعودين في بلادنا على هيك حلو، وكثير حبيناها. وجربوها وخبرونا رأيكم بالتعليقات. بالنسبة للمشتركين اللي بيشكوا من إنه الفيديوهات ما بتوصلهم أو ما بيوصلهم إشعارات، الغوا الاشتراك بالقناة وارجعوا جددوا الاشتراك كمان مرة وفعلوا زر الجرس، لأنه اليوتيوب بقلل الوصول للحسابات اللي ما بتتفاعل. مع السلامة.